لله الذي أحسن خلق الإنسان وعدله وأفاض على قلبه خزائن العلوم فأكمله ثم أمده بلسان يترجم به عما حواه القلب وعقله فالصلاة والسلام على من بعث إلى الخلق رحمة وخصه الله تعالى بلسان عربي مبين وجوامع كلم وعلى آله وأصحابه الفاتحين بهديهم مجازا إلى الحقيقة. أما بعد فإنه يسرني أن أتيح لي هذه اللحظات المباركة التي أستطيع فيها أن أقوم أمام ساداتكم لإلقاء الكلمات الوجيزة حول الحث على إقامة اللغة العربية. أيها الإخوة البررة وأساتذتي النبلاء النجباء، إن الله جل وعلا خلق الإنسان وعلمه وأسبغه بنعمة اللغة والنطق بها، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله تبارك وتعالى. واللغة فكر ناطق والتفكير لغة صامتة. إن للغة قيمة جوهرية كبرى في حياة كل أمة، فإنها الأداة التي تحمل الأفكار وتنقل المفاهيم، فتقيم بذلك روابط الاتصال من أبناء الأمة الواحدة، وبها يتم التقارب والتشابه والانسجام بينهم. إن القوالب اللغوية التي توصف فيها الأفكار والصور الكلامية التي تصاغ فيها المشاعر والعواطف لا تنفصل مطلقا عن مضمونها الفكري والعاطفي. وأيضا إن اللغة هي الترسانة الثقافية التي تبني الأمة وتحمي كيانها. فلذا قال مصطفى صادق الرافعي: إن اللغة مظهر من مظاهر التاريخ، والتاريخ صفة الأمة. كيفما قلبت أمر اللغة وجدتها الصفة الثابتة التي لا تزول بزوال الجنسية وانسلاخ الأمة من تاريخها. ما أحسن ما قال الشاعر من أهمية اللغة: بقدر لغات المرء يكثر نفعه، وتلك عند الشدائد آوان. فبادر إلى حفظ اللغات وفهمه، فكل إنسان في الحقيقة إنسان. أيها الحفل الكريم، إن الإنسان من اتخذ لتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر لغات مختلفة في أعصار متفاوتة، مثلا أحيانا لغة رومية وأحيانا لغة عبرانية وما إلى ذلك من لغات العالم، أن كثيرا منها بادت وهلكت، أنسيت وطويت، فنيت وغابت، حتى لم يبق ذكرها وأسماؤها، وكثير منها أوشكت إلى الفناء والزوال. ولكن لغتنا العربية بقيت وتبقى إلى الأبد، لأنها لغة معجزة، لغة إلهية حية مدفقة عميقة وأفاقية، لغة عجائبها وغرائبها ودقائقها أوسع وأكثر، لغة نواحيها وجوانبها وأصولها وضوابطها أشمل وأقوى، لغة بليغة ممتازة قادرة على تبيين الأفكار تبيانا تاما. يا معشر المسلمين، إن هذه اللغة لغة سامية أنزل فيها الدستور المعجز، حيث قيل إنا أنزلناه بلسان عربي مبين. إنها لغة نبوية وإسلامية، ولغة يتكلم بها الملائكة وينطق بها أهل الجنة ويسأل بها في القبر والحشر، ولغة فضائلها وخصائصها ولآليها وجواهرها لا تعد ولا تحصى ولا يقابلها أي لغة من لغات العالم.
أن كثير وإن من فضلها العظيم لغات العالم عارية عن اللباس من إعراب، فإنها ملبوسة باللباس الفاخر من الإعراب. وأيضا إنها لغة خاشعة عن المشتقات، لكنها خزينة من مشتقات، وفي تصاريفها وإفرادها وجمعها وفي تفسيرها وإجمالها وفي كناياتها ومجازاتها وفي تشبيهاتها واستعاراتها بلغت أوج الكمال، فلها أن تفتخر أمام العالم مرات. يا أحبتي في الله، إن الشريعة في مصادرها وزخائرها وفي أسرارها ورموزها وعلومها ومعارفها، والفقه الإسلامي في أصوله وفروعه وجزئياته، والدعوة الإسلامية في انقلاباتها، والحديث النبوي الأغر في متونه وفي أسماء رجاله وأعلام سنده، تقوم على فهم اللغة العربية وتعلمها ومهارتها وفهم لطافتها وتسهيلها، وبدون العنف فيها لا نعلم الشريعة السمعة البيضاء. فلذا قال عمر بن الخطاب: لا يقرأ القرآن إلا عالم باللغة العربية. ولكن من الأسف الشديد نتغافل عن إقامة اللغة العربية ونتناكب عن الحصول عليها ودراستها حتى طوى عروجها فيقبل ذكرها ونشاطها. فالآن يجب علينا أن نتخذ هذه اللغة الدينية، وهي مسؤولية لنا، والتغافل عنها خسران عظيم. فندعو الله تعالى أن يوفقنا لتعلمها ومهارتها ونشرها إلى آخر الأنفاس في الآفاق.